يا عم انت بتعلق، احنا لسه بنقول يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لايف جديد هنتكلم فيه طبعا عن القرارات الحاسمة اللي خدها مجلس إدارة نادي الزمالك تجاه الثلاثي المتمرد، أو بمعنى أصح الثلاثي عديم المسؤولية. منهم واحد بس متمرد والمخطط بتاعه نجح طبعا، زي ما أنا كاتب، زي ما أنت شايف كده في العنوان بتاع الفيديو. نجاح مخطط، أو نجح فتوح في المخطط بتاعه طبعا إن هو يتمرد على نادي الزمالك وي... ويخليه طبعا ياخد قراره بانه يعرض فتوح للبيع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا لايف جديد ان شاء الله هنتكلم فيه عن 3 قرارات مهمة خدها نادي الزمالك النهاردة في اجتماعه مجلس ادارته برحيل كابتن خوان كارلوس اوسوريو عن تدريب نادي الزمالك، وده طبعا قرار مهم جدا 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 في الوقت الحالي. مدرب مش على حجم نادي الزمالك خالص. مدرب، انت بتتكلم مدرب في الدوري لاعب ماتشين، لاعب بسم الله الرحمن الرحيم، اسف، لاعب 6 ماتشات. بيتغلب في ماتشين بيخسر ماتشين وبيكسب ماتشين وبيتعادل ماتشين. يعني ماشيها اتنينات يعني، وده طبعا مش طموح نادي الزمالك بانه يكسب، يلعب 6 ماتشات يجمع منهم 8 بونت. انت بتتكلم في انت لاعب 6 ماتشات. 6 ماتشات ب6 ماتشات في 3 نقط، يعني انت بتتكلم في 18 نقطة الزمالك المفروض يحصدها من 6 ماتشات لعبها. الزمالك بيحصد 8 بس، يعني انت خسران 10 نقط وانت في أول 6 ماتشات في الدوري. يعني انت اتعادلت مع بيراميدز في البداية، وبعد كده اتعادلت مع المقاولين، ورجعت كسبت البنك الاهلي، ورجعت كسبت سموحه، ويا ريتني ما كسبت سموحه لان بعدها ما شفتش حاجه. بعدها اتغلبت من انبي، وبعدها اتغلبت من زد. يعني انت زد دلوقتي، انت بتتكلم اخر ماتش قدام زد ده، انت زد يعتبر فريق صاعد لسه، دوري ممتاز جديد لسه بيلعب، لسه بيكتشف يعني ايه دوري ممتاز. فرقة طبعا تقيلة، دعمت بشكل كبير جدا، جابت 20 صفقة جديدة، من ضمنهم ناس خبرات كانت بتلعب اهلي وزمالك ومتمرسة طبعا في فرق الدوري. بس طبعا فرقة عندها طموح، فرقة عايزة تنافس، فرقة النهاردة بتتكلم، فرقة النهاردة في المربع الذهبي. زد مجمع 12 نقطة من 6 ماتشات، انت ذات نفسك ما عرفتش تعملها. طبعا عشان معاك مدرب كولومبي محنك لا يفقه شيئا عن كرة القدم. في النهاية بيرحل الكابتن خوان كارلوس اوسوريو عن تدريب نادي الزمالك، ومعاه الكابتن مدحت عبد الهادي، وبيتم تعيين الكابتن معتمد جمال مدرب عام للفريق، قائم بأعمال المدير الفني لحين التعاقد مع مدير فني جديد بجهاز فني جديد يقود الزمالك للمرحلة المقبلة إن شاء الله. طبعا خطوة جيدة طبعا من مجلس إدارة نادي الزمالك، وده طبعا اللي الجمهور عايزه، لأنه شايف إن خوان كارلوس أوسوريو ما بيقدمش كورة، أو ما قدمش كورة نادي الزمالك، ولا بيقدم أداء ولا بيقدم نتائج. وطبعا الزمالك في الوقت الحالي في المركز التاسع، الزمالك بينافس فرق منتصف الجدول. يعني الزمالك، يعني انا دلوقتي الاهلي، بالنسبه للاهلي، الاهلي عنده 9 نقط من 3 ماتشات بس. يعني الاهلي لاعب 3 ماتشات واخد 9 نقط، يعني اكتر مني بنقطه، وانا لاعب 6 ماتشات. يعني الاهلي لو كسب ال3 ماتشات المؤجله التانيين اللي باقيين له، هيفرق عني ب10 نقط. يعني انت بتتكلم خلاص كده شكرا، انت بتنافسش ولا على دوري ولا على حتى مربع ذهبي. لما تفقد 10 نقط في اول 6 ماتشات، انت كده مش هتنافس ولا على دوري ولا على مركز تاني ولا على مربع ذهبي اساسا. يعني انت لو كملت كده، آه، اخرك هتنافس فرق منتصف الجدول. انت في مركز التاسع دلوقتي، يعني بينك وبين المركز الاخير كام نقطة، ولا كام مركز. ما علينا. هو مشي الحمد لله. وبيتم تعيين كابتن معتمد جمال، وهو ان شاء الله طبعا اللي هيقود مباراة بيراميدز القادمة في كاس مصر يوم الاربعاء القادم بمشيئة الله. وطبعا هيعاونوا كابتن احمد مجدي مدرب عام، وكابتن عبد الواحد السيد مدير كورة، والكابتن محمد عبد المنصف مدرب حراس مرمى كما هو في منصبه. طبعا القرار الثالث والأخير هو إعلان فتوح والزناري وصبحي عرضهم للبيع. ده طبعا قرار جيد جدا.
بالنسبة لفتوح وبالنسبة للزناري وبالنسبة لصبحي، طبعا عارفين المشكلة الأخيرة اللي حصلت قبل مباراة زد الأخيرة، بإن هم سابوا المعسكر ونزلوا بالليل عشان يسهروا، في اللي رجع الساعة 2 بالليل وفي اللي رجع الساعة 4 أو مرجعش تقريبا، راح لهم تاني يوم قبل الماتش بأربع خمس ساعات. وعشان هو نجم النجوم، طبعا مفيش حد نجم النجوم في نادي الزمالك او على حساب نادي الزمالك او حد اكبر من نادي الزمالك او حد يعني بمعنى اصح حافظ مكانه في نادي الزمالك. طبعا نادي الزمالك او نادي الزمالك وجمهور نادي الزمالك اكبر من اي حد طبعا. لو انت بتتمرد دلوقتي على نادي الزمالك، فنادي الزمالك هو اللي عملك، هو اللي عمل اسمك وعمل اسم غيرك وغيرك وغيرك وكتير من النجوم. طبعا نادي الزمالك هو اللي عملهم. آه، مخططك نجح، عايز تمشي اتفضل مع السلامة، ومحدش متمسك بيك على فكرة. النهاردة انت لازم انت بتتجمد، انت بتتجمد النهاردة ولحد اخر الموسم مش هتلعب. وتروح بقى اهلي، تروح بيراميدز، تروح زد، تروح المكان اللي تروحه، الزمالك ولا يقف عليك ولا على غيرك طبعا. واحنا اللي عملناكم، احنا اللي بنعملكم، واحنا اللي بنخليكم تنططوا، واحنا اللي بننفخ فيكم. بتطالب قبل كده بان عقدك يتساوى مع زيزو او مع غير زيزو، وصبحي نفس الكلام عشان يجدد كان محتاج 16 مليون تقريبا، مش عارف ولا كام. وانت قبل كده انا عايز 20، طيب لا عايز 60، لا مش عارف عايز ايه، عايز مستحقات المتأخرة. الناس قعدت معاك وحاولوا يقربوا الدنيا وحاولوا ان هم يقربوا وجهات النظر، طب هنديك كذا، طب هنعمل كذا، طب موافقين، طب مش موافقين، طب هنعمل، طب نسوي، مش عارف ايه. هم كان من ضمن أولوية مجلس إدارة نادي الزمالك انه يجدد لك، والزمالك كان وجمهور الزمالك كان بيسابق الزمن، او كان بيسابق الزمن عشان خاطر مجلس الاداره الجديد يمسك عشان خاطر يجدد لك. دلوقتي انت لو شايف او لو مخيلتك او مخك جايب لك ان الزمالك ان جمهور الزمالك هيقلب على مجلس الاداره دلوقتي او في الوقت الحالي، او هتعمل اللي انت عايزه، فعشان المفروض ان الزمالك كان من اولى اولوياته انه يجدد لفتوح وما عرفش يجدد له، لا احنا بالسلامه، احنا جمهور الزمالك ما بيضحكش عليه. جمهور الزمالك اكبر منك يا فتوح، واكبر من صبحي، واكبر من الزناري، واكبر من الزناري، واكبر من اي حد موجود جوه نادي الزمالك، مع احترام لجميع الاسماء. جمهور الزمالك او نادي الزمالك هو اللي بيعمل الناس دي، مش الناس دي اللي بتعمل نادي الزمالك. انت بتيجي عقدك بينتهي، قاعد في الزمالك سنة سنتين تلاتة 10، كده كده الزمالك انت بتمشي والزمالك هو ايه اللي بيبقى قائم. نادي الزمالك عمره ما بيتلوي دراعه، نادي الزمالك اكبر منك واكبر من اي حد تسول له نفسه او يفكر انه اكبر من نادي الزمالك. بس في النهاية شابوه مجلس إدارة نادي الزمالك، طبعا قرارات حاسمة وقرارات نارية وأسس ومبادئ المفروض النادي الزمالك هيمشي عليها، مش فترة المجلس الإدارة الحالي بس، لا المفروض القيم والأسس والمبادئ اللي بيحطها مجلس إدارة نادي الزمالك الوقت الحالي هي دي المفروض يكمل عليها نادي الزمالك للآخر، أو يكمل عليها نادي الزمالك بصفة دائمة.